السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي يكون فيديو قصير، ما غاديش يكون طويل. غير بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش نوجد القديد. في الاول انايا كنت يعني بديت، ولكن تفكرت باللي خاصني نشارك معكم الطريقه ديالي مع الحباب ديالي وصحاباتي وحبابي. على داك الشيء راكم تشوفوا راني كنت بديت مهمه فيها، باش غادي نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش نحضر القديد. هنايا كما تتشوفوا عندي طروفه ديال اللحم. اختاريت يعني الحيمات، اختاريتهم وشديتهم وقطعتهم بهذه الطريقه. اللحم كامله تقريبا قطعتها بهذه الطريقه. هانتوما شوفوا البنات، تنشدوا اللحم وتنقطعوها يعني شرائح تكون طويله وتكون رقيقه. وبالنسبه للكميه ديال اللحم البنات على حسب كل وحده والكميه ديالها شحال بغات تحضر ديال القديد. انا هنا ما استعملتش بزاف، يعني راه تقريبا هذا غير نص كيلو، يعني راه ماشي بزاف. مهم كما قلت لكم قطعوه على هذا الشكل، يكونوا شرائح طوال ورقاق باش في الساع يوجدوا لينا. كما تتعرفوا راه الجو راه سخون تبارك الله، والشميشه راها حاره، يعني راه في الساعه غادي يوجدوا، يعني عندهم 3 ايام 4 ايام حتى الاسبوع غادي يكونوا واجدين ان شاء الله. كما قلت لكم اللحم على حسب الكميه ديال كل سيده، يعني شحال ما بغيتوا تزيدوا يعني الكميه ديال اللحم زيدوا، بغيتوا تنقصوا يعني المهم الكميه تبقى على حسب كل سيده. هنا كما قلت لكم الكميه ديال اللحم على حسب كل سيده. وبالنسبه للعطريه فهنا استعملت معلقه ديال الكمون، وعندي معلقه ديال القزبر اليابس، وهنا درت قليل يعني غير شي شويه نتاع التحميره اولا بزار الاحمر. كاين اللي ما تيديرهاش، يعني كاينين اللي ما تيستعملوش البزار الاحمر، وانا كان بغيت ندير واحد شي شويه. والملحه، ملحه البنات غير كثروا منها لان هي اللي تتعقم. هنا ندير استعملنا هنا مليحه، نديرو 2 معالق تقريبا كبار. انا تنستعمل غير يدي. هنا غادي ندير شي شويه ديال الفلفله السودانيه القليل حتى هي تتعقم. وغادي نضيفو الزيت. انا استعملت هنا الزيت غير عاديه، يعني غير ديال الطياب. غادي ندير غير قليل حتى هي 2 معالق كبار هكا حتى ل3. غادي نضيف الخل معلقه كبيره ما نكثروش صافي. وغادي نحركو هذا الخليط ديالنا مزيان باش الشرموله ديالنا تدخل في الحيمات. حاولوا تحركوا مزيان البنات، وكاع يعني العطريه كامله تدخل في اللحم صافي. من بعد ما تنحركوا مزيان وتنخلطوا هذا الخليط غادي نشروه، كما غنقولوا نشروه ولا صافي. هنايا كما شفتوا البنات، هنايا راه حنا نخلطوا مزيان. ضروري ما خاصكم تخلطوا مزيان باش الملحه والعطريه يدخلوا في اللحم ديالنا بهذه الطريقه. انتما كما تتشوفوا راه تقريبا راه كاع العطريه دخلت في اللحم. وتاكدوا مزيان. هذا هو القديد ديالنا بعد ما شرملناه مزيان ودخلت فيه الشرموله. ها انتما عطي واحد اللوين تبارك الله ما شاء الله زوين. كما شفتوا الشرموله راه دخلات فيه. كما قلت لكم العطريه راها بسيطه، يعني راها موجوده متوفره متوفره، يعني راه ما فيهش شي حاجه. راه كما شفتوني راني درت غير قزبر اليابس ودرت الكمون الملحه، درت شويه ديال السودانيه، درت الخل الملح والزيت صافي، وشويه ديال البزار الاحمر يعني تحميره. هذاك اختياريه، كاين اللي يديرها وكاين اللي ما يديرهاش صافي. كما شفتوا البنات صافي هنايا بعد ما شرملتو مزيان وهنا الطريقه ديال كيفاش غادي نيبسوه. الطريقه راها سهله، يعني كل صباح البنات غادي تنشروه في السلك، يعني بطبيعه الحال بعد ما تمسحوا السلك مزيان
يعني من الغبره، ونشروا القديد ديالكم بهذه الطريقه. يعني تنديروا له بهذه الطريقه في السلك. غادي نوريكم ان شاء الله الطريقه كيفاش غادي ننشروا. وطريقه راه اكيد راه كلشي كاع المغربيات تبارك الله ما شاء الله عليهم راه عارفين الطريقه كيفاش ديال القديد. غير انا بغيت نشارك معكم طريقتي وصافي. يعني راه معروفه الطريقه ديال القديد كيفاش تيوجد. صافي غادي نشروا البنات كما قلت لكم من الصباح للصباح. يوم اللي توصل ديك العشيه تنقلعوا وتنحطوها هكا فوق بوطاجي في المطبخ نتاعي، ونعاود نكرر العمليه يعني كل الصباح باش في الليل ما تطيحش عليه داك الندا ولا ما يطيحش عليه الندا. المهم كما قلت لكم كل صباح غادي نبقى نكرر العمليه حتى نشوف الحيمات ديالي يبسوا. صافي هذه هي الطريقه البنات. خليكم معايا ونمشيو ان شاء الله ننشروه. هنا البنات نسيت ما وريتكمش هذه حتى هي راه شرملتها. هذه الدياله كما شفتوا فلحتها، يعني فلحتها على جوج على ثلاثه فلحتها، وتا هي دخلت فيها الشرموله وغادي نديرها حتى هي تيبس. هاد الدياله هذه البنات راه تجي زوينه وتجي في نهار عاشوراء. تنديروا بها الطعام كسكس. يعني الصراحه راه تجي زوينه تجي بنينه. وان شاء الله ان شاء الله كي غادي تيبس غادي ندير لكم بها شي طعيمه. صافي هذا هو القديد ديالنا كيف ما شفتوه. هاني شرملته وعدلته وقديته غادي نديه باش نشرو. يلا هو معايا. صافي البنات ها هو القديد ديالي ها هو كما شفتوا نشرته. ها هو درتو هنا فوق السلك كما شفتوا ودرتو مباشره للشميشه. ان شاء الله عنده هنا واحد يعني على حسب هاد الشميشه هذه اللي حاره راه عنده من هنا تقريبا نعطوه اسبوع وغادي يكون واجد. كي وجد ان شاء الله راه غادي نصوروا معاكم. كان هذا هو الفيديو البسيط ديالنا. تنتمنى ينال اعجابكم ويكون فيديو خفيف على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك وبالاشتراك وبتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. شكرا لكم على حسن المتابعه ديالكم والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله.